اسلام بيقلد، مش بيقلد يعني جورج وسوف طبعا نجم كبير، هو صوته كمان جميل. اسلام بنهنيك يا اسلام، ويلا استمر احنا معاك، وبعت لنا اغاني تانية وهنزحق لك تاني في بوضوح ان شاء الله. سيف بقى بيحب الفنان الكبير عادل امام عشان كده بيقلده. تعالوا نشوف سيف بيقلد ازاي عادل امام. ده زي الفل ها. انتوا مين وجيتوا هنا ازاي؟ ده جوز الهانم. جوز الهانم، اهلا وسهلا اهلا وسهلا. اوعى تكون دماغك رقعت كده ولا كده، الست دي زي الجنيه الذهب. ايه بس كزعلان لي منك حبتين، وانا قلت راضيكوا على بعض يعني. امي امي يا بنت الحلال، روحي مع جوزك وتخ عليك حاجات، بيزعلها ليه؟ ايه كانت متخانقه معاك تاني يوم طلعت في السينما واحد تاني، بس ليه دي كده؟ انا شفت سيف بيقلد الفنان عادل امام، وسيف دمه خفيف وبيقلده بشكل يعني ملامحه يعني واضح انه بيحبه جدا جدا.